كان ابو كان عنده بيت ملون لو اكلنا وشربنا وكان عندنا صناع بالبيت وكان عندنا وحده تغسل لنا حواس بس وصانع ويانا ويا امي الاكل والخبز كله والبيت تنظفه كان عندنا امر فله من الله وزوج طلع اسمنا وجينا انا ما اذكر كثير هاي كنا نروح للمدرسه سنه وقت ال 48 قالوا فلسطين واسرائيل الساق النجي ما يطلعونا من المدرسه ما خلونا ندرس قالوا قد روحون انتم من فلسطين انتم يهود اطلعوا من المدرسه وظلينا بالبيت سنه ونص لما جينا هوني الحمد لله كان عنا أمر فلة من الله وجينا هوني وجينا من كفرسين من قبرص جابونا شعر عليا كنا بشعر عليا خلتي جيت سنة 48 الهوني لفلسطين لإسرائيل أخذوه للكيبوت أخوالي وستي وسيدي جو قابلنا أخذهم لأورشليم جيت خليتي عنا شعر عليا قالوا اطلبي اطلبوا يروشلايم اطلبنا يروشلايم مطعونا المغادي يروح لأورشليم مطعونه ولنا احنا ابوي غاد لأورشليم مطعونا فدفعونا لبرديس حنا بردس حنا كنا بالشادر 11 نفر بشادر واحد المطر والطين ظلينا ثلاثة أشهر بردس حنا لما نطلع اسمنا وبعثونا لأورشليم جينا لأورشليم طعونا بنجل كبير احنا وبعد وادم وبعد وادم ونمنا نمنا قعدنا صبحيات كل اللي شفنا كتمل اتنفخت اللي شفنا كله كتمل وظلينا نص سنة بعد البنقل بالتالي طعونا صريف صريف من باح اثنين كيف احنا 11 نفر طعونا اثنين ظلينا سنتين بالصريف سنتين ثلاثة بالصريف ماكو ماي ماكو حشمال الأدب بغى أكل مناي العال وبيروشلايم البرد ماله الثلج ماله أغجفنا متنا بالصريف أنا قبل ما أهلي يطعوهم بيت بالشكون زوجته صغيري أبوي كان دتي وما خلانا نروح يعني للتبع ما خلانا نروح زوجنا ما عرف سيدي راح للربانوت أسوه ما عرف زوجوني صغيري كان عمري 15 سنة وثلاثة أشهر الميلاد مالي واحد 12 وقت الولد ابني وجبتونه كهميني 1-12 أنا وابني 2-1-12 كان عمري 16 سنة لا كنا هون بالصريف بمات كل مشبحة وحدي لا كان واحد يبوق ما كان ذهب ما كان شيء واحد يبوق بالبريموز كنا نسوي أكل بالبريموز واللمبة بالتبيت نسوينه باللمبة للشباد זה כמה זמן היה עד שהגיע חשמל? עד שעברנו לשיקון בצריף לא היה לא היה חשמל, וואי לא חשמל ולא מי ולא שירותים לאזם נטלע בלה זה שירותים אחד לכל ה... לכל המר שירותים רחת בתור לא הוחלף זה
ולמי בתור. ולמי נוקח בתור למנחת עשות לו ימי. ולרבוע למפה. كنا نشعل لمبة والأكل كنا نطبخ على لمبة وعلى بريموز وهذا أمرنا نقضى بالصريف والحمد لله والشكر ما كان عيننا بغيان وكبيري وزو لما نجينا للشكون كان عندنا حشمال وشغينا غاز على الغاز وفريجدر على الكيراح הרי מה כאן אנה סלאג'ה מלאב? כאילו נשתרי סלג' בלוקים, בלוק מסלג' מוכלינו בסלאג'ה. מה כאן אנה סלאג'ה מלחשמל? ולנה כמה שנה הקל למנשרנה סלאג'ה על חשמל.